السلام عليكم، مرحبا بكم في وهران، سيدي مولاي وهران. magasin تاعنا يسقسوا عليه بزاف وين جاي. سهل، شوف، عندك la tour Odéon، هذه معروفه، احنا رانا في العقيد بدو. عندك restaurant بخشي وعندك Palais d'Or، en plus عندك واسمو ال rond-point تاع فيرنونفيل، رانا en face. مرحبا بكم في سيدي مولاي Oran. كي نقولوا سيدي مولاي وهران نقولوا سعيده، غليزان، مستغانم، تلمسان، كاع الولايات الغربيه. الحمد لله هم يجوا عندنا، يعطيهم الصحة وبارك الله فيهم. شوف، المحل تاعنا هذا تاع وهران يعجبني بزاف لانه محل spécial spécial في la déco، شغل زدنا خدمنا فيه la décoration، ماشي كيما المحلات تاعنا. وان شاء الله ثاني تاع يكون محلات تاعنا الاخرين حيولوا كاع كيما محل تاع وهران من باب la décoration. المحل تاعنا وين جاي؟ جاي في العقيد مقابل Palais d'Or و restaurant البخشي. عندنا هذيك la tour Odéon ثاني مقابلتنا سوا سوا، اللي يعرفها راهي معروفة هنا في وهران. وعندنا rond-point تاع فيرنونفيل، حنا رانا في العقيد.